السلام عليكم الشيرات، كي راكم دايرين غاية؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وسلامه يا رب العالمين. مرحبا بكم في قناتي، قناة وصفات بنت الحاجة. اليوم ان شاء الله الشيرات جيت ن partager معكم هاد الوصفة تاع les donuts اللي تجي خفيفة وتجي مقطنه ويجوا بنان علامة. اي ما نشوفوا les ingrédients وطريقه التحضير ونبداو على بركة الله. بسم الله. bon شيرات، هنا عندنا la farine، عندنا الحليب، عندنا تانيك هنا نص كاس تاع الماء، وعندنا تانيك 3 مغارف تاع سكر، وعندي زوج حبات تاع البيض، وزوج مغارف تاع دهان اللي كنت ذوبتهم كيما هاك. عندنا sachet تاع خميره تاع الكاطو، وعندنا sachet تاع la vanille، وتانيك عندنا مغرف كبيرة تاع الخميره تاع الخبز. bon شيرات، هنايا في نص كاس تاع الماء هذاك نروح ندفوه، نزيدو له مغرف تاع السكر، مغرف تاع الخميره هذيك تاع الخبز، نخلطوهم مليح ونغطوهم بال film alimentaire ونخلوهم يتفاعلوا معنا. ومن بعدين الشيرات نقلبو récipient. بعد ما تفاعلت لنا هذيك الخميره نحطوها في récipient ونروحو نعبرو كاس تاع الحليب كيما راكم تشوفوا الشيرات، نديروه في ال micro-ondes. الشيرات هنا بالنسبة للخماره انا ندير لها كيما هاك باش نضمن باللي الخماره تاعنا ما تخسرناش العجينة. نروح نزيد هذاك الكاس تاع الحليب بعد ما دفيناه، نزيدو له السكر، نزيدو له la vanille، نزيدو له البيض والدهان الزبدة، ون mélanger مليح مليح حتى يذوب لنا هذاك السكر والبيض وكلش يتخلط مع بعضياته. ومن بعد نزيدو la farine تاعنا. كيما قلت لكم الشيرات، انا هنا استعملت زوج كيسان تاع الفرينة، ومن بعد غادي نزيد كاس ونص، تسمى العجينة كاع غادي تدينا 3 كيسان ونص تاع الفرينة. غادي هنايا نزيد la farine، voilà الشيرات. ومن بعد الشيرات غادي هنا انايا غادي نستعمل ال pétrin. هنا نتوما تقدروا تعجنوهم بيديكم، تعجنوها، خاطرش هنا زدت لها الرشه تاع الملح باش تعدل لنا الذوق. كما قلت لكم الشيرات، هنا غادي بعد ما غادي نكمل كاع هذيك الفرينة اللي راني ندير فيها غير بشوية باش نشوف العجينة تاعنا. هنا العجينة تاع les donuts شيرات لازم تجي كيما راكم تشوفوا هنا تتلصق، باه les donuts تاعنا يجونا خفاف من داخل. غادي بعدين الشيرات بعد ما نكمل هذيك la farine غادي نديرها في ال pétrin ونعجنها حتى ل5 دقائق حتى تولينا العجينة هكا طرية مليح. وانتم تقدروا ديروها في ال plan de travail، في القصعه وتعجنوها، ولا ديروها تانيك بال batteur كيما تبغوا الشيرات. هنا بالخف كما قلت لكم، هنا غير واحد 4 دقائق حتى ل5 دقائق عجنتها كيما هاك ودرتها في récipient، درت لها الزيت باش كي ندير لها ال film alimentaire ما يلصقليش في العجينة. ومن بعد هنا غادي نخليها تطلع حتى ل35 دقيقه، 35 minutes. وهنا كل وحده ودرجة الحرارة تاع الدار تاعها، voilà الشيرات. ومن بعد غادي نجيب هذا الطابع تاع السابلي وهاد ال كيما نقولوا حنا الاخرين هذوك باش نقطع بيهم، غادي نستعمل كبار وصغار. عندنا la farine وعندنا هنايا ال papier cuisson كما راكم تشوفوا هنا قطعتو كاريات. هنا عطوا لولادكم يعاونوكم، يبغوا البز هكا من نقول لهم هاكم وديروا معانا وكاع. واللي ما عندها ان شاء الله ربي يرزقها ويعمر حجرها ان شاء الله يا رب العالمين. voilà الشيرات، هنا العجينة تاعنا كما نقول حنا طلعت علامه. غادي نشمخ شوية يدي بالزيت ون dégazer ها، ومن بعدينا غادي ندير شوية تاع la farine في ال plan de travail ونقسم العجينة تاعي على زوج باش الخدمة تجيني كما نقول حنا تجيني سهلة. ومن بعد شيرات غادي ندير الفارينه ندير مليح مليح في ال plan de travail باش العجينة ما تلصقليش وتخسر لي la forme تاع الحبة. شيرات، هنا بالنسبة للسمك تاع les donuts هنا تانيك هاد الحاجة ترجع ليكم، كاين اللي يبغوهم غلاظ، كاين اللي يبغوهم زعما moyen. كاين انا بالنسبة لي نبغيهم moyen. غادي نجيب هذيك الاخرى تاع السابلي، طابع تاع السابلي، غادي نقطعهم كيما راكم تشوفوا، ومن بعدين غادي ندير لهم هادوك les trous كيما هاك. انا تقدروا تستعملوا bouchon ولا زعما كيما هكا باه ديروا هادوك les trous، ولا عندكم هكا الطابع تاع les donuts حاجة مليحة كيما نقولوا، خير وخير. غادي نكمل كاع la pâte تاعي كيما راكم تشوفوا. وهنا شيرات ما تنساوش ديروا la farine مليح مليح باش la forme كيما نقولوا تاع الحبة ما تخسر لكمش. غادي نكمل كاع العجينة تاعي ونخليها كيما راكم تشوفوا، نستفها فوق السني كيما هاك. وهذاك papier cuisson شيرات باش من تجو ترفدوا الحبة تقلوها ما تخسر لكمش يعني الشكل تاعها. ها هم هادوك les petits، هادوك les donuts فانيك الصغار اللي درتهم. غادي كلشي غادي نخليه كيما نقولوا حنا يتضاعف الحجم تاعه، ومن بعدين تشوفوه معايا. voilà الشيرات، شوفوا كيفاش جا، الله يبارك ولا الشباب علامة كي طلعت العجينة تاعنا. غادي من بعد الشيرات نروح ندير الزيت في المقله، ندير واحد الكمية لاباس بها تاع الزيت، ومن بعد نقضب الشيرات هكا عجينه هذيك une boule كيما راكم تشوفوا، غادي نسيي بها العجين. voilà، من بعد نبدا نقلي في les donuts تاعنا. شوفوا كي غادي ينتفخ بالخف. هنا الزيت كي ديروا les donuts تاعكم نقصوا له. انا بالنسبة لي الشيرات les donuts نبغيهم bien dorés، وانتوما ثاني اللون يرجع لكم نتوما الاختيار كيما تبغوا نتوما. voilà الشيرات، هنا غادي نكملهم نقليهم، ومن بعدين تاني نروح نجيب هذوك الصغار نقليهم تانيك. هنا الصغار من كيما هكا ما غبنونيش، وليت ندير بيهم هكا، ندير فيهم بالثلاثة كيما هاك. غادي نكمل هادو الصغار، وبعدين نجيب هادوك العجينة تاني درتها هكا، طبعتها كيما هكا دوائر، دوك تشوفوا معايا. voilà زعما بغيت ندير هنا beignet باش تشوفوا العجينة كيفاه جات. شوفوا كيفاش نطبخوا، الله يبارك. غادي نكمل كلشي ومن بعدين تشوفوا معايا les donuts تاعنا كيفاه جاو. voilà الشيرات هما لي كيفاه جاو علامة الشيرات، la couleur كلش، هما les beignets. voilà هادوك الصغار تانيك انا ولادي قارعوا غير هادو الصغار، هذوك الكبار كاع ما على بالهمش بيهم. هنا الشيرات نروح نجيب شيكولا بيضاء، chocolat caramel، هادوك les vermicelles. من بعدين نروح نجيب شيكولا البيضاء، غادي ندوبها ونقسمها في هاد les bols كيما راكم تشوفون. ندير لها كيما نقولوا حنا la couleur alimentaire، ندير روج، ندير rose، تاني كندير violet. عندي تاني هنايا الزبدة تاع spéculoos كيما راكم تشوفوا كيما هاك. عندي شوية شوكولا تانيك بالمكسرات. voilà هيا لي من بعدين شيرات نقدر les donuts تاوعنا ونبدا نغطس فيهم كيما هكا في الشيكولا. غادي هنايا نحاول باش نوريكم كاع les couleurs اللي درتهم. voilà هذاك le rouge ما بغيتش نكثر له بزاف. من بعد غادي ندير في هذاك ال rose. وبالنسبة هذيك la couleur مش عارفه لا تبان لكم violet ولا تبان لكم bleu ولا، المهم هي violet. وغادي تاني كندير هذه spéculoos ومن بعد تشوفوا النتيجة معنا. voilà الشيرات هاهم les donuts تاعنا كاع كملتهم. هنا التزيين يبقى حسب الرغبة، انا درت لهم كيما هكا خطوط هذوك تاع الكراميل، ال vermicelle، درت لهم شوية تاع الكاطو هذاك البسكويت تاع spéculoos. Voilà شيرات كيما راكم تشوفوا هنا les donuts تاعنا، يعني كيما نقولوا حنا الصورة تتحدث، الله يبارك ما شاء الله. شهيتكم في الجنة الشيرات. هادو تانيك الصغار هادوك كيما نقولوا حنا هادوك اللي قطعتو هكا درتهم les trous، هادوك العجينة تاعهم هيا لي درت لها شوية كراميل، شوية تاع الشوكولا، ورشيت فوقها شوية تاع ال chocolat blanc رابيتها. ها هم les beignets تاعنا الشيرات، درت لهم شوية سكر من الفوق. voilà الشيرات كما راكم تشوفوا جاو علامة علامة. غادي نروح نجيب هنا حبه ونقسمها معكم باش تشوفوها كيفاه جات من الداخل. هنا هذا الشوكولا ال rose بالخف يبست، c'est pour ça رفدتها هي. شوفوا الشيرات كيفاه جاو من الداخل مقطنين، تامنوا جاو علامة. وبالنسبة للشيرات كما نقول حنا للسكر، زعما هاد الحاجة فانيك ترجع لكم نتوما، لا تبغوا العجينة حلوة ولا. انا غير من زعما عرفت بلي غادي ندير لهم الطليه وكاع تاع الشوكولا، درت لهم زعما غير زوج مغارف تاع السكر. هاهما les petits ثانيك غادي نقسم معكم حبه تشوفوا ثانيك. ما على باليش كاع علاش هذه الشوكولا ال rose نشفت كاع قبلهم. شوفوا كي جاو الله يبارك، جاو عالم مقطنين. هنا les anniversaires، القهوة، اللاتاي، للعرضات يجو كل شيء، surtout الصغار يبغوهم بزاف. هنا حبه تاع ال beignet غادي نقسمها معكم وتشوفوها. هنا ثاني تقدروا ديروا من داخل chocolat، confiture، كيما تبغوا. جاو علامة علامة. voilà الشيرات، ان شاء الله يعجبوكم هاد les donuts، وان شاء الله تجربوهم وتفرحوا وليداتكم نتوما تاني. وان شاء الله الشيرات نلقاكم بخير وعلى خير الوصفة القادمه. تهلاو لي في رواحكم الشيرات، ومع السلامه.